تلقى منتخب الدنمارك ضربة قوية خلال لقاء تونس اليوم الثلاثاء على ملعب المدينة التعليمية في العاصمة القطرية الدوحة بالجولة الأولى للمجموعة الرابعة ببطولة كأس العالم. وغادر لاعب الدنمارك توماس ديلاني بعد مرور 42 دقيقة من عمر لقاء منتخب بلاده الدنماركية أمام تونس. وتأثر ديلاني بضربة قوية تعرض لها في الركبة بعد التحام في وسط الملعب مع يوسف المساكني. وغادر توماس ديلاني غاضبا من حكم المباراة الذي رفض في البداية إيقاف اللعب لاستبداله. وخرج الشوط الأول من عمر اللقاء بالتعادل السلبي دون أهداف بعد إلغاء هدف سجله عصام الجبالي مهاجم المنتخب الوطني التونسي بداعي التسلل. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.